بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الواحد الأحد. الله لا إله إلا هو الفرد الوارد. الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم. الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم. الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن. الله لا إله إلا هو الأحد الصمد. الله لا إله إلا هو الفتاح العليم. الله لا إله إلا هو العزيز العليم. الله لا إله إلا هو الحنان المنان. الله لا إله إلا هو القادر القاهر. الله لا إله إلا هو الرافع العليم. الله لا إله إلا هو الرب العرش العظيم. الله لا إله إلا هو الملك القدوس. الله لا إله إلا هو الحميد المبين. سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مصور تعاليت يا مقدر أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا وهاب تعاليت يا رزاق أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فتاح تعاليت يا عليم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مالك تعاليت يا مالك أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار يا مجير. الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم. الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم. الله لا إله إلا
هو الظاهر الباطن الله لا إله إلا هو الأحد الصمد الله لا إله إلا هو الفتاح العليم الله لا إله إلا هو العزيز العليم الله لا إله إلا هو الواحد الأحد الله لا إله إلا هو الفرد الوارد الله لا إله إلا هو الرؤوف الرحيم الله لا إله إلا هو العزيز الرحيم الله لا إله إلا هو الظاهر الباطن الله لا إله إلا هو الأحد الصمد الله لا إله إلا هو الفتاح العليم الله لا إله إلا هو العزيز العليم الله لا إله إلا هو الحنان المنان الله لا إله إلا هو القادر القاهر الله لا إله إلا هو الرافع العليم الله لا إله إلا هو الرب العرش العظيم الله لا إله إلا هو الملك القدوس الله لا إله إلا هو الحميد المبين اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي